أوه. هيك انت بتكوني جبتي المشاكل. ما قلت لك خليني نام شوي تاني؟ هلا رح ورجيكي شو بدي ساوي فيكي يا بالونه. رح خليكي تضحكي على المزبوط. مو انت بدك تفيقيني؟ كنتي ما عم بدي. تكركريني مو هيك؟ لا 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 لا، خلص خلص، بكفي بكفي.